خليني اعمل تشيك، شوف اللايف شغال. خليني اعمل تشيك، شوف اللايف شغال. تمام. عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. طبعا انا عايز اشوف اهلا بيكم. طبعا انا اللايف شات مش بيظهر عندي. المشكله ان انا ظاهر لي في الاستوديو بتاع اليوتيوب ان ما فيش لايف شغال. لكن لما برجع ابص من بره لا بلاقي في ناس بتكتب كومنتس. طيب في البدايه خليني اعمل شو للريسك ديسكليمر. عايز الناس تفهم حاجه مهمه، انا هنا مش بديك اي توصيه بالبيع، انا هنا مش بديك اي توصيه بالشراء. كل اللي انا بعمله هنا هو ان انا بفهمك حركه الفريم الكبير للفريم الصغير، وبناء على ده تقدر تفهم الماركت بشكل مختلف، تقدر تشوف السيت اب بشكل متكرر عن طريق ان انا اعمل ده قدامك لايف، بحيث ان انت تبقى قادر انك تشوف السيت اب اللي بيتكون بكل سهوله. متفقين؟ متفقين. اوكي. على فريم ال 15 دقيقه حاليا انا عندي باي سايد ليكويديتي، ده فيري امبورتنت لحركه السعر. عندي سيل سايد ليكويديتي فيري امبورتنت لحركه السعر. القاعده مهم جدا بالنسبه لي، لان القاعده جلسه نيويورك امبارح ليوم 22 يناير 2026. طيب
في نفس التوقيت القاع اللي موجود هنا هو قاع مسجل الساعة 4:45، وبالتالي القاع ده هو قاع جلسة لندن. ليه؟ لأن السيشن بتاعت جلسة لندن تبدأ من الساعة 2 تنتهي الساعة 5. وبالتالي في التايم ويندو اللي موجود قدامي هنا أنا عندي ده الهايست هاي وده اللوست لو، وبالتالي الهاي اللي موجود هنا هو القمة بتاع جلسة لندن، القاع اللي موجود هنا هو القاع بتاع جلسة لندن. طيب القاعدة relative، القاعدة للقاعدة relative equal low، وبالتالي ده suspected لحركة السعر ان السعر ينزل وياخد القاع اللي موجود هنا. عندي bearish fair value gap او fair value gap سلبية، السعر اتريد ليها للأعلى، نزل استخدمها مرة تانية، صعد، نزل أغلق تحتيها، حاليا السعر بيتعامل معاها كأنها reclaimed fair value gap. يعني ايه reclaimed fair value gap؟ يعني جاب مستعادة للكاركترستكس بتاعتها. يعني ايه جاب مستعادة للكاركترستكس بتاعتها؟ يعني الجاب اللي موجودة هنا هي عبارة عن sell side imbalance buy side inefficiency، وبالتالي طالما هي الكلاسيفيكيشن بتاعها ان هي سي بي، او الكلاسيفيكيشن بتاعها ان حاليا ليها البيرش كاركترستكس، فلما السعر يغلق تحتيها بستنى السعر يعمل لها ريتيرن باك او بول باك، ومنها اشوف السعر بيتعامل معاها في البيرش كاركترستكس او في البيرش كونديشن. زي ما انت شايف السعر هنا اوريدي اغلق تحتيها، السعر بيعمل ريتريد للجاب اللي موجوده هنا، القاع اللي موجود هنا سسبكتد، ده على 5 minute تايم فريم، القاع اللي موجود هنا سسبكتد بلس القاع بتاع النيويورك سيشن لو او قاع جلسه نيويورك للسيشن بتاعت امبارح. طيب وانس ان السعر ياخد النيويورك سيشن لو اللي موجود هنا، اذا الباي سايد ليكويديتي اللي ما هيكون هنا هيكون سسبكتد لحركه السعر. طبعا الباي سايد اللي موجود هنا ده طبعا برايمري سيل سايد ليكويديتي، عندي الباي سايد اللي موجود هنا هو عباره عن ماينور سيل سايد ليكويديتي. طبعا طول ما انا فاتح قدامك لايف، اذا افهم كويس ان الماركت حاليا هيوفر لي سيت اب، السيت اب ده بالنسبه لي فيري كلير ايزي جدا لحركه السعر. انا هنا مش بقول لك ادخل تريد، انا هنا مش بقول لك بيع، انا هنا مش بقول لك اشتري، انا هنا بلفت انتباهك لحاجات الماركت بيعملها بشكل متكرر، بحيث مع مرور الوقت تبقى قادر على رؤيه الحاجات دي بدون ما ترجع هنا مره ثانيه. فبالتالي اي شيء انا هنا بقدمه لك، انا بقدمه لك بغرض الاستفاده العامه، مش بقدمه لك بغرض ان انت تستغل ده بان انت تاخد سيت اب او ان انت تعرض حسابك للخطر. اتمنى الناس تكون فاهمه الكلام ده. خليني انزل على 1 minute تايم فريم. طبعا فاضل 5 دقائق على افتتاح السوق الامريكي، لان زي ما انتم فاهمين الاسواق الامريكيه بتبدا الافتتاح بتاعها من الساعه
9:30 لحد الساعة 11. هل الناس سامعاني كويس ولا في مشكلة في الصوت؟ في مشكلة في أي حاجة؟ خليني كده أشوف الكومنتس. تمام. طبعا أنا عندي مشكلة في اللايف ستوديو بتاع اليوتيوب، إن هو مش ظاهر لي إن هو بينقل بيانات، فاهمين؟ فعشان كده بسألكوا، لأن أنا مش عارف هل في مشكلة فعلا أو لأ، ولكن أنتوا رديتوا عليا خلاص، فأتوقع إن الأمور ماشية على ما يرام يعني. فاضل 3 دقايق على افتتاح السوق الأمريكي. تاني على ال 15 minute تايم فريم، انا الميجور انترست بتاعي او الانترست بتاعي النهارده في العموم، انا لو هتكلم فانا هتكلم هنا، مش بتكلم عن السيشن رينج، لا انا بتكلم على الديلي رينج بالكامل. اهتمامي بالديلي رينج بالكامل، القاع اللي موجود هنا، القمه اللي موجوده هنا، دول مصدر اهتمامي حاليا كفورميشن للديلي رينج. دقيقه واحده على الافتتاح، اقل من دقيقه كمان. الباي سايد اللي موجود هنا، السعر عمل له تريجر،
ما عنديش اي انترست النهارده بالنسبه للحركه. في حاله ان انا بفكر في اللونج لازم القاع اللي موجود هنا يتاخد، النيويورك سيشن لو ده. غير كده انا متفرج، أه بشوف الشرط هيعمل ايه. مفيش اي حاجه للاستعجال، مفيش اي داعي للتسرع. فقط انت هنا بتشوف الماركت هيعمل ايه بناء على انت ازاي بتستوعب حركه السعر. لو الماركت وفر لك الحاجات اللي انت عايز تشوفها، انت كده عندك تريد. الماركت ما وفرلكش الشيء اللي انت عايزه، انت بتتفرج وبتشاهد الماركت فقط. انا انتقلت من اليوتيوب للشرط، فعشان بس الناس تبقى فاهمه، انا الكومنتس مش قدامي يعني، لان زي ما وضحت انا عندي مشكله في اللايف ستوديو طبعا. انا لسه ده تالت لايف تقريبا ليا على اليوتيوب، ففي حاجات لسه كتير محتاج اتعلمها على اليوتيوب. ازاي اظهر الويندو بتاعت اللايف شات، ولكن اتس اوكي. لاحظ ان السعر عمل ديكلاين بشكل شارب، بشكل اجريسيف. حول لي الشمعة الزرقاء دي لتشينج ان ستيت اوف ديليفري. الشمعة الزرقاء دي الاوبننج برايس، الشمعة اللي موجودة هنا، الشمعتين دول مع بعض هم عبارة عن تشينج ان ستيت اوف ديليفري. وبالتالي انا محتاج اشوف الماركت يوريني رغبته في ان هو ياخد القاع اللي موجود هنا، النيويورك سيشن لو. خليني اشيل الجيب دي عشان ما تبقاش مصدر ديستراكشن بالنسبه لكم. ناس كتير بتتكلم على موضوع ان هي متعرضه لخساره كبيره جدا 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 الشهر ده، او خصوصا اخر اسبوعين ثلاثه. عايز اقول لكم شهر يناير، الشهر اللي احنا فيه ده،
ده أسوأ يناير عدى عليا من 6 سنين. للأسف الحركة فعلا فيه، الفولاتيليتي فيه مش عالية. الماركت في الغالب بيميل للهاي ريزيستنس ليكويديتي ران. في حالة إن ما كانش قدامك سيت اب اي بلس حقيقي انت حسابك ده هيبقى محرقة للأسواق طبعا. لذلك في الأيام اللي زي كده انت يعني ده المفروض التريدر الطبيعي بيعمل ده. المفروض ان هو يكون بيعمل جورنال للايام بتاعت التريدنج بتاعته، يفهم الماركت بيتحرك ازاي، يفهم الماركت بيتحرك ليه، ويكون عنده بناء للخبره بتاعته من خلال ان هو بيعمل جورنال للتريدز بتاعته. وبالتالي لو هو كان عامل جورنال للتريدز بتاعته في خلال فتره السنه اللي فاتت، كان هيبقى عارف او عنده خبره يناير اللي فات السعر كان عامل ايه، البيهيفير بتاع البرايس اكشن، البيهيفير بتاع الماركت ذات نفسه، الماركت كونديشن ذات نفسه. كان هيشوف الوين ريت بتاعه. كل دي حاجات كانت محتاجه يكون مسجلها. طبعا اغلب الناس ما بتعملش جورنال، وده شيء خطأ جدا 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 جدا. فكره ان انت ما بتعملش جورنال هي اصلا اللي بتخليك ما بتثقش في حركه الماركت. بمعنى ان الماركت هنا في الشمعه اللي موجوده هنا، الماركت تريد للشمعه الزرقاء الكبيره دي، خليني اوضحها لك. التريد ليها بالمنظر ده، والسعر كمل اتجاه للاسفل. في ناس كتير ممكن تكون داخله شورت من هنا، اول بس ما تشوف السعر عمل كده السعر هيعكس، السعر هيطلع، السعر هيضرب لي ستوب. اغلق الصفقه ولا اسيب الصفقه، احرك الستوب ولا ما احركش الستوب. دي كلها حاجات انت بتتعرض لها بناء على خوفك من الماركت. لذلك هي المسؤوليه بالنسبه لي، خصوصا ان انا لما بحط نفسي في ظرف صعب زي ان انا احط نفسي في اللايف كونديشن، ده بيبقى صعب جدا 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 على ناس كتير جدا، خصوصا ان انا هنا كمان مش بستخدم فريمات كبيره، ان انا بستخدم ال1 مينيت تايم فريم. وبالتالي كاني بعمل عمليات جراحيه دقيقه جدا جدا من حيث البرايس اكشن، من حيث حركه السعر. فانا بعرض نفسي للكونديشن ده في غرض ان انا اوصل لك معلومه، هي ان التريدنج في العموم مش سهل، مش زي ما الناس بتصور لك. التريدنج ده محتاج مجهود، ان انت تعرف ايه المواعيد اللي تدخل فيها الماركت، امتى تدخل الماركت، ليه تدخل الماركت، ازاي تدخل الماركت. ان محتاج صبر في ان انت لو عندك مواعيد ثابته بتستخدمها للدخول في الماركت، فانت فاهم كويس ان انت ممكن يعدي عليك يوم من غير ما تتريد، يعدي عليك يوم تاخد فيه تريد، والتريد دي تؤدي الى خساره. كل دي حاجات انت لازم تاخدها في الاعتبار. لذلك التريدنج مش سهل. التريدنج محتاج ان انت دايما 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 تكون ماشي بخطوات محسوبه، خطوات دقيقه، تكون بتعمل جورنال. الجورنال هو اللي هيسهل عليك موضوع الثقه. ليه؟ لان الجورنال ده هو عباره عن تقييمك لنفسك. وتقييمك لنفسك بالمناسبه ده شيء مهم جدا. غير مسموح تماما ان انت تسيب اي حد يقيمك، اي حد يقول لك اللي انت بتعمله ده صح، اي حد يقول لك اللي انت بتعمله ده غلط. مش مسموح تماما لاي حد ان هو يقول لك كده. مش مسموح ان انت تكلم نفسك بطريقه مش كويسه. في ناس، يعني انا بشوف الكلام ده لان انا في ناس كتير بتتكلم معايا، فبتتكلم مع نفسها بشكل نيجاتيف، بشكل سلبي. وبالتالي اللي انت بتعمله هو ان انت بتبني عادات سلبيه، بتبني عادات توكسيك. العادات دي للاسف بتكون مسؤوله عن تاخيرك في ان انت تتقدم في فهم الماركت. لان طول ما انت بتتعامل مع نفسك بطريقه مش سويه، بطريقه مش سليمه، بطريقه مش صحيحه، ثق تماما انت مش هتلاقي غير ان الماركت بيديك فيدباك، وللاسف الفيدباك ده هيكون سلبي.
لاحظ الماركت بيتعامل ازاي. يصعد للاعلى يعمل رينج هابط، يتريد للاعلى يعمل رينج هابط، يتريد للاعلى وهتلاقيه بيعمل رينج هابط. دي مشكله كبيره جدا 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 في البرايس اكشن. عشان كده انا بقول لك ده اسوأ يناير عدى عليا من 6 سنين، لان الحركه بالنسبه لي هنا ما فيهاش اي سعي للسيوله. باي ديفينيشن انا قايل لك ان السيوله اللي انا مركز عليها النهارده هي السيوله بتاعت نيويورك والبرايمري سيل سايد او البرايمري باي سايد ليكويديتي. دول الميجر انترست ودول الحاجات اللي انا مهتم بيها النهارده. في الايام العاديه وفي الايام السهله وفي الايام الايزي الماركت بيتحرك على طول باتجاه السيوله، وبعد كده يلف وشه ويرجع ويتحرك للاعلى استهدافا للسيوله اللي فوق. على عكس الحركه اللي بتحصل هنا ان الماركت يكون رينج، زي انا عندي هنا تشينج ان ستوف ديليفري، الماركت ينزل يصعد تاني يتريد للاعلى للشمعه اللي موجوده هنا، ينزل يصعد تاني يتريد للتشينج ان ستوف ديليفري. وبالتالي الايام دي بتوفر لك ايه؟ الايام دي بتوفر لك حاجه اسمها uncertainty او uncertainty، يعني عدم اليقين. دايما بتبقى خايف، هل انا شايف الماركت صح؟ هل انا شايف الماركت غلط؟ لذلك في الايام اللي زي كده حقيقي عشان كده دايما انا في الايام اللي زي كده بحذر من الهاي ريزيستنس ليكويديتي ران. خلي بالك من الماركت كونديشن كويس، لان الماركت كونديشن ده بالنسبه لك هو العامل الفارق في انت هتتريد ازاي. فماركت كونديشن زي ده تخليني اجيبها لك بالشكل ده. لو انا باخد التريد بتاعتي بريسك 1% من الحساب بتاعي، طبعا في الايام اللي زي كده على طول الريسك بتاعتي بتنزل لنص في المية. ليه؟ لان انا فاهم كويس ان الكونديشن كان ده مهم. الكونديشن اللي انا فيه مش هاي بروبابيليتي، يعني الكونديشن اللي انا داخل فيه احتماليه نجاحي فيه مش عاليه، مش عشان السيت اب بتاعي وحش، مش عشان رؤيتي للماركت وحشه، عشان الماركت كونديشن ذات نفسه، البيهيفير بتاع الماركت نفسه مش كويس. طيب خليني اقولها لك بالشكل ده. لو الماركت فعلا هيوريني رغبته في ان هو ينزل ياخد القاع اللي موجود هنا والسيل سايد بتاع جلسه نيويورك بتاعت امبارح، عايز اشوف السعر يحول الجاب اللي موجوده هنا دي لانفرجن فير فاليو جاب. لو في اي مشكله في الصوت، لو في اي مشكله في اي حاجه، ممكن تكتبوا لي في الكومنتس. انا عملت بوب اوت للتوب شات او للشات ويندو.
طبعا تحويل الجاب لانفرجن فير فاليو جاب ده مش معناه ان السعر يتريد ليها كده، لازم السعر يغلق تحت الجاب اللي موجوده هنا عشان السعر يقدر يستعمل الجاب دي كانفرجن. لذلك هل ده عباره عن تحويل الجاب دي الانفرجن؟ لا، لازم السعر يغلق. طول ما السعر سايب لي وك تحتيها ده مش اغلاق. يعني حاليا السعر بيتعامل معاه بالبولش كونديشن، لما السعر يغلق تحتيها اذا الجاب دي تتعامل معامله البيرش كونديشن او المعامله السلبيه. فكره التحيز بتختلف. التحيز مش لازم يكون صاعد او هابط، لان انا بحكم الاكسبيرينس بتاعتي حاليا انا فولاتايل مع الماركت. يعني ايه فولاتايل مع الماركت؟ يعني انا بقدر اشوف البريش موف وبقدر اشوف البولش موف بنفس القدره او بنفس الكيفيه، وبالتالي انا بقدر ابيع واشتري داخل نفس الجلسه، ما عنديش اي مشكله مع ده. الفكره دايما تكمن هو انت لو برش انت هتبقى برش لحد فين؟ انت لو بولش هتبقى بولش لحد فين؟ طبعا لحد الان انا ما عنديش اي انترست لاي شيء لحركه السعر، او خلينا اجيب لك بالشكل ده. الحركه اللي بيعملها الماركت في العموم دلوقتي هي ان جنرال لا تعني لي اي شيء. لازم اشوف حاجات معينه من الماركت لازم يعملها لي عشان ابتدي افكر وات از نيكست، او ايه الخطوه الجايه لحركه السعر. الليفلز اللي بيتريد جواها السعر حاليا هي النيو داي اوبننج جاب لشمعه اليوم بتاعت النهارده،
يعني لشمعة يوم 23/1/2026. الجريدنج ليفلز دول هم عباره عن النيو ويك اوبننج جاب. دي النيو ويك اوبننج جاب لو، المستوى واحد هو النيو ويك اوبننج جاب هاي. لاحظ السعر بيغلق فين؟ طول ما السعر بيغلق داخل نطاق النيو ويك اوبننج جاب، ده دليل على البيرشنس او دليل على السلبيه. السعر كل ما يجي يصعد يترد للاعلى ينزل يغلق داخل النطاق، يترد للاعلى يغلق داخل النطاق، يصعد للاعلى يغلق داخل النطاق. لذلك هل ده دليل على الايجابيه ولا دليل على السلبيه؟ بكل تاكيد ده دليل على السلبيه. وانس ان السعر يغلق فوقيها كده الكلام يبقى مختلف. طبعا الليفلز دي مهمه بالنسبه لي، لان الليفلز دي هي اللي بتخليني اعمل نافيجيشن للماركت او اعمل تتبع لحركه الماركت. لذلك الليفلز دي مهمه جدا. حقيقي يعني ربنا يكون في عون الناس اللي واخده تريد هنا حقيقي. طبعا زي ما قلت لك، لو السعر اغلق فوق النيو ويك اوبننج جاب اذا الكلام هيتغير. يعني ايه؟ يعني السعر هيستهدف الشورت تيرم هاي اللي موجود هنا. يبقى خلينا تاني نراجع. طول ما السعر كان بيغلق داخل النيو ويك اوبننج جاب، زي ما قلت لك انا حاليا متبني النظره البيرش باستهداف السيل سايد، ومن بعديها اقدر افكر في اللونج. تمام. في حاله ان السعر اغلق فوق النيو ويك اوبننج جاب زي ما حصل هنا، السعر طلع استهدف الباي سايد اللي موجود هنا. يعني اي حد بيحاول يدخل شورت من هنا، الماركت صعد عمل له تريجر وعمل ليكويديت للستوب لوس بتاعه. طيب خلينا نفكر بمنطقيه. طول ما السعر عمل لي بامب للهاي اللي موجود هنا، خلينا نشوف قدره السعر باستهداف السيل سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. طبعا خليني اقولها لك بالشكل ده. يعني انا هنا مش بحاول يعني افرض وجهه نظري على الماركت، لكن هنا انا بفرض القوانين بتاعتي على الماركت، الرولز بتاعتي على الماركت. بمعنى
ان الرولز هي عباره عن الجنرال ايديا اللي انا بستخدمها عشان افكر في تريد، وبالتالي عشان انا افكر ادخل في تريد لازم يكون عندي بارامترز او معايير ثابته من حيث الحركه. المعايير دي هي اللي بتقول لي هل انت عندك تريد ولا لا. بمعنى انا قلت لك عايز اشوف السعر يستهدف السيل سايد اللي موجود هنا، بعد كده السعر يتوجه للبرايمري سيل سايد، للبرايمري باي سايد. هل السعر ممكن ما ياخدش السيل سايد؟ وممكن يصعد دايركت للبرايمري باي سايد ليكويديتي على ال 15 مينت. ده الباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. في حاله السعر عمل ده انا ما عنديش اي مشكله مع ده، حتى لو كان تحيزي صحيح. كلام ده very important. حتى لو كان تحيزي صحيح وانا شايف الحركه من قبل ما تحصل، ولكن في فرق ما بين انت شايف وفاهم الحركه، وفي فرق ما بين امتى هتعمل انجيج او امتى هتعمل مشاركه للماركت في الحركه. وبالتالي لو الماركت صعد من غير ما ياخد السيل سايد اللي موجود هنا، انا ما عنديش اي مشكله، ولو هيعمل ده هيعمله بدوني، مش هكون مشارك في الحركه. اتمنى الناس تكون فاهمه انا يعني عايز اوصل ايه، لان مش اي حركه يتحركها الماركت ده معناه ان انت لازم تشارك فيها. اللوجيك والمنطق ده مش صحيح. لما تيجي تشارك في الحركه لازم تكون بتشارك بناء على الرولز بتاعتك انت، مش بناء على حركه الماركت. لان خلينا متفقين انا وانت، الماركت بيك من غيرك هيتحرك. فلو انت حصل لك، خليني اقولها لك بالشكل ده، في ناس بتخاف من منظر الصعود ده. لا لا لا، انا الماركت هيصعد، انا عارف ان السعر هيروح للباي سايد اللي موجود فوق، انا مش هينفع اسيب الحركه دي كلها. ما هو ده اللي بيعمل انديوسنج، او هو ده اللي بيشجعك انك تدخل في الحركه بتاعه الماركت ومره واحده تلاقي السعر عكس عليك. مش ده بيحصل؟ لان هي دي الحاجات او هي دي الحالات اللي الماركت فيها بيلعب على السنتمنت او بيلعب على المشاعر بتاعتك، ويخليك تحس ان في شيء انت هتفتقده، في شيء انت خايف ان هو يحصل، ولو حصل هيحصل من غيرك. فاهمني؟ وده اجابه للناس، لان انا بلاقي في كومنتس بتجيلي، هو انت ازاي بتتعامل مع الفير اوف ميسنج اوت او الخوف من ضياع الفرصه؟ انا ما عنديش خوف من ضياع الفرصه. ازاي وصلت لده؟ وصلت لده عن طريق الرولز اللي انا بحطها لنفسي عشان اعمل انجيج للماركت. وبالتالي في حاله ان كان الماركت بيتحرك، حتى لو كان بيتحرك في الاتجاه اللي انا شايف انه المفروض الماركت هيتحرك له، ده بالنسبه لي مش هيهز لي اي مشاعر، لان انا اوريدي عندي رولز، عندي قوانين. لذلك التريدر الناضج هو اللي مش بيكسر الرولز بتاعته اللي هو حاططها عشان يعمل انجيج او يعمل مشاركه للماركت. طبعا ده كان رقم واحد. رقم اتنين، ان السيت ابس دي بتتكون كتير، دايما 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 في الماركت، دايما في الماركت بتتكون، سواء بتتكرر على نطاق السيشنز، يعني بتتكرر خلال اليوم مرتين او ثلاثه، سواء في البي ام سيشن، ماركت اون كلوز سيشن، نيويورك سيشن، نيويورك لانش سيشن، لندن سيشن، الايجن سيشن، البري ماركت سيشن، البوست ماركت سيشن، الايجن سيشن. كل دي حاجات بتتكرر فيها نفس الحركات، نفس الموفمنت
او نفس البرايس ران بتاعت الماركت. لذلك انت هنا بتتحط في نقطه انت مش مجبر تاخد التريد، بالعكس انت بتتحط في نقطه انا بختار التريد. وبالتالي مفيش تريدر ناجح بينجح بالبركه، بالعكس اي تريدر ناجح دايما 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 هتلاقي عنده هاي سيلكتيفيتي للتريدز اللي بياخدها. دايما التريدز بتاعته بينقيها بشكل دقيق، بشكل حريص للغايه. لذلك طول ما هو عنده الابيليتي او عنده القدره ان هو يعمل سيلكت للتريد بتاعته، فبالتالي هو بيبقى عارف لو انا هختار التريد دي انا هدخلها ليه وهدخلها ازاي، ولو انا مش هختار التريد دي انا مش هختار التريد دي ليه وعشان ايه. هل الناس فاهمه الكلام اللي انا بقوله ولا في ناس بتواجه مشاكل في الكلام اللي انا بقوله؟ خليني اشوف. ممتاز. بيعملوا فندق جنب البيت بتاعي هنا، فالعربيات بتاعة النقل صوتها عالي جدا، مش عارف هل الصوت طالع في اللايف ولا لا، ولكن بينقلوا مواد البناء للاريا اللي جنبي هنا. لاحظ السعر اتعامل مع الجاب دي بالشكل البولش. قلت لك عشان السعر ينزل ياخد القاع اللي موجود هنا النيويورك سيشن لو، لازم اشوف السعر يغلق تحت الجاب دي. قلت لك السعر طول ما هو ما اغلقش اذا السعر بيتعامل مع الجاب دي في البولش كونديشن او في الشكل الايجابي، وبالتالي لو السعر بيتعامل معاه في الشكل الايجابي فالسعر صعد للاعلى، عمل تشينج ان ستيت اوف ديليفري، اغلق فوق النيو ويك اوبننج جاب اللي هي الجريدينت ليفلز اللي موجوده هنا. السعر نزل تريد للنيو ويك اوبننج جاب، للنيو داي اوبننج جاب، خد لي القمه اللي موجوده هنا، وعندي البرايمري باي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. ده هيكون تارجت لحركه السعر. خليني ارجع لل 5 minute. بالنسبه للناس اللي موجوده هل انتوا فهمتوا ليه انا بقول لكم ده اسوأ يناير بالنسبه لي؟ لان الماركت مش بيديني فرصه اعمل انجيج في الحالات اللي زي كده. لذلك الماركت ممكن فعلا يصعد للحاجات اللي انا ببقى فعلا شايفها لحركه الماركت، ولكن عشان انا عندي رولز ملتزم بالرولز دي ما ينفعش اكسرها. حركه الماركت مش بتغريني، ف ما بيبقاش عندي اتاحه لان انا ادخل الفرص دي، وهي دي الفكره.
شهر يناير بالنسبه لي يا اما السعر ماشي في هاي ريزيستنس ليكويديتي ران، يعني السعر يقعد يعمل كونسوليديشن كتير جدا، يا اما يتحرك بدون ما يسحب سيوله، خصوصا لو السيوله دي كانت مهمه. لان انا طبعا الكلام ده انا قلته في فيديوهات، في الفيديو بتاع شرح السيوله او الليكويديتي، وقلت ان انا عندي سيوله كتير مهمه جدا، مش اي قمه تتكسر، مش اي قاع يتكسر، ده بالنسبه لي كده تغيير في الهيكليه. ولكن سحب السيوله ده لازم يكون عند قمه او قاع مهمين، وبالتالي القاع اللي موجود هنا هو عباره عن اولد لو، وده مش لو مثلا زي القاع اللي موجود هنا او زي القاع اللي موجود هنا او زي القمه اللي موجوده هنا، لا، اللو ده هو عباره عن قاع جلسه، وقع جلسه مهمه زي النيويورك سيشن. ففكره ان السعر يسيب القاع اللي موجود هنا بيديك ضعف في الاحتماليه. يعني ايه ضعف في الاحتماليه؟ يعني لو السعر فعلا هيصعد للباي سايد ليكويديتي فبيخلي نسبه نجاح التريد 50%. فهل انت هتكسر الرولز بتاعتك عشان نسبه نجاح 50%؟ مستحيل، مستحيل. هو فكره ان انت تكسر الرولز بتاعتك دي مش صح، يعني مش دي فكره انا بشجعك عليها، لا، هي غلط تماما. وبالتالي السيت اب اللي متكون هنا تاني انا بوضح، هو بالنسبه لي فيري ايزي فيري كلير، مش صعب عليا ان انا اشارك فيه. لكن ايه اللي صعب عليا وهو ده اللي مستحيل اعمله؟ فكره ان انت تكسر الرولز بتاعتك او تكسر القوانين والقواعد بتاعتك اللي انت بتحطها للماركت عشان تعمل انجيج. لذلك انا بالنسبه لي يعني ده اول يناير من حوالي 6 سنين الاقي البرايس اكشن بالبيهيفير ده. هو عموما التداول في شهر يناير، خليني اقولها لك بالشكل ده، التداول في شهر يناير مش احسن حاجه، مش افضل حاجه، لان غالبا لو القمه او القاع السنوي لشمعه الفريم السنوي بتاعه الناسداك هتتكون، فهي بتتكون في الغالب في اول شهر او اول شهر و10 ايام، يعني اول 30 يوم من شهر يناير بلس 10 ايام من شهر فبراير. تمام. ولما انا بقول لك الفتره دي، فالفتره دي في الغالب البرايس اكشن بتاعها بيكون مش كويس، مش حلو، مش افضل حاجه. لكن لو انا هتكلم عن فيري سبيسيفيك ثينج وهو التريدنج اوبورتيونيتي او فرصه التداول، فده اسوأ يناير عدى عليا من حيث فرص التداول، ان السعر ممكن يتحرك بدوني وبدون ما اعمل انجيج، رغم ان انا عارف فين السعر هيتحرك، ليه السعر هيتحرك هنا، واشمعنى البرايمري باي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. طبعا بالاضافه الى ان اغلب التريدنج دايز في الشهر ده بالتحديد اغلبها ماشي في كونسوليديشن هاي ريزيستنس ليكويديتي رن، وبالتالي ده بيديك ضعف في الاحتماليه او بيخلي السيت ابز بتاعتك لو بروبابيلتي. بالاضافه الى ان انت لو هتدخل تريد لازم تكون متسامح في موضوع الستوب لوس. يعني لو انت مثلا هتتريد، خليني اديك مثال، لو انت هتدخل تريد من هنا وات ايفر، انت شفت الماركت ازاي، انت قلت لي انا هدخل من هنا، اوكي، طيب الشيء اللي انا بدرسه عموما، لو انا عندي جاب وعندي جاب زي الجابين اللي تحت بعض دول، فالانتري بتاعتك بتبقى من الجاب اللي موجوده هنا، الستوب لوس تحت ال 50%. شايفين الدوتد لاين، الخط المقطع ده، خلينا نعمل له بول، الخط المقطع ده الستوب لوس بتاعك بيكون تحته. تمام. في حاله طبعا ان الماركت هيتحرك بشكل شارب زي ما انت شايف، الحركه وان سايد، الحركه ما فيهاش تصحيحات، فده الشيء اللي انت بتبقى عايز تشوفه من الماركت، ان السعر ما يوصلش ل 50% من الجاب الثانيه. طيب
ازاي تعرف ان انت في هاي ريزيستنس ليكويديتي ران؟ ان انت تلاقي السعر بيعادل البي دي ار بالكامل. يعني اوريدي لو انت داخل تريد بناء على الكرايتيريا اللي انا بشرحها دلوقتي، هتلاقي الستوب بتاعك اتضرب والسعر صعد بقوه الاعلى، هيخليك تتجنن. ايه ليه حصل معايا كده؟ ازاي يحصل كده؟ انا على طول بدخل بالكرايتيريا دي، انا على طول بدخل بالفكره دي. اشمعنى دلوقتي بالتحديد السعر نزل ضرب الستوب؟ دي كلها حاجات مش هتعرفها في حاله ان ما كانش عندك وعي بحركه الماركت، ما كانش عندك لا فهم للكونديشن بتاع الماركت. لذلك في الاوضاع اللي زي كده انا بدي تسامح وبوسع الستوب لوس بتاعي، بمعنى ان انا لو هدخل من هنا الستوب لوس بتاعي مش هيبقى عند ال 50%، هيبقى تحت قاع الشمعه اللي موجوده هنا. خليني اوضحها لك، تحت قاع الشمعه اللي موجوده هنا. فهي دي فكره الهاي ريزيستنس ليكويديتي ران، ان انت لو بتستخدم ستوب لوس، خليني اقول هيبقى هنا تحت ال 50%، انت بتضطر ان الستوب لوس بتاعك يتحط تحت القاع بتاع الشمعه. لذلك الهاي ريزيستنس ليكويديتي ران هو تريدابل، شيء قابل للتداول، ولكن بيعمل عليك ضغط عصبي. وانا التريدنج بالنسبه لي مش ضغط عصبي، مش بتحط تحت ضغط عشان اتريد. لو الماركت كونديشنز، لو الماركت كونديشن ما وفرليش الشيء اللي انا عايزه، الشيء اللي انا عايز اشوفه بشكل مفصل في الحركه، اذا الموضوع ايزي سيمبل. الماركت بيقول لي انت ما عندكش تريد النهارده، خلاص اوكي، بتقبل الحقيقه دي وبدور على سيشن تاني. طبعا في ناس غريبه، في ناس جديده، انا اسف، في ناس جديده على اليوتيوب، ممكن تكون لسه بتبني فكره عامه انا بقدم ايه، او الناس دي بتحاول تبني او تفهم الماركت، فممكن تكون مستغربه الكلام اللي انا بقوله. وفي ناس طبعا قديمه موجوده معايا من ايام التيك توك، لان انا اصلا كنت بطلع لايف على التيك توك، و ليا سنتين على التيك توك. فالناس الجديده ممكن تكون مستغربه او مش فاهمه الكلام اللي انا بقوله، لكن مع الوقت طبعا انت هتبتدي تبني اكسبيرينس، هتبتدي تبني خبره، هتبتدي تبني تجربه خاصه بيك من خلال فهمك لحركه الماركت لايف، هتبتدي تشوف الماركت بشكل مختلف. لكن طبعا الناس القديمه هي اكتر ناس فاهمه الكلام اللي انا بقوله دلوقتي. لذلك لو الكلام اللي انا بقوله دلوقتي عليك ممكن يكون غريب، مع الوقت ومع الاستمراريه تسمعني بكرر كتير الكلام ده، بكرر كتير المصطلحات دي، بالتالي هتبتدي تبني فكره. طبعا ده انا يعني انا مش بقول لك كده عشان تروح للتيك توك، بالعكس، انت وجودك هنا اهم 100 مليون مره من التيك توك. انت مش هتستفاد اي حاجه من التيك توك، لان اوريدي انا نقلت المحتوى بتاعي من التيك توك لليوتيوب. هنا ناس كتير كانت بتعاني من المشكله دي، ما عندهاش فكره ان هي تعرف تتابعني، لان زي ما انتم عارفين التيك توك محظور في بعض الدول. فده اللي خلاني انقل لفكره اليوتيوب، عشان ناس كتير كانت بتكلمني ان هي يعني عندها اهتمام او عندها انترست ان هي تحضر اللايف، عندها انترست ان هي تشوف الفيديوز، ولكن كانت بتواجه مشكله في ان هي تشوف الحاجات دي. فبالتالي دي مش انفيتيشن، يعني انا مش بقول لك روح للتيك، لا لا لا، بالعكس، انت وجودك هنا هتفهم في الماركت اكتر من التوك، اكتر من التيك توك احسن 100 مره، لان كل حاجه هنا بالنسبه لي يعني منظمه. بعرف اعمل بلاي ليست، بعرف ارتب المحاضرات، ده تبع ايه، ده تبع ايه، ده يخص ايه. كنت عملت منتور شيب في 2025، ان شاء الله هنزلها بالكامل، هم 15 محاضره. ال 15 محاضره دول هتبتدوا تشوفوهم ان شاء الله من يوم 2 فبراير او 2 2026. هم 15 محاضره، اتوقع ان هم هيكونوا يعني حاجه مفيده جدا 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 ليكم، لان ده هيكون المنتور شيب دي انا كنت عاملها لايف على الماركت، فهتحقق لكم اكبر استفاده من حيث ان انت تبني فكره عن الماركت، تبني خبره عن الماركت، تبني فكره عن المصطلحات اللي انا بتكلم عنها، لان في ناس هتستغرب المصطلحات او الحاجات اللي انا بتكلم عنها. في ناس وده يعني بالنسبه للكومنتس اللي بتجيني، يعني
بتشوف تقديمي للماركت بشكل مختلف، مفيش بقى المصطلحات بتاعت قمة كسرت قمة وقاع كسر قاع والكلام ده. فبالتالي انا هنا بحاول اعمل لك اكسبوجر او بحاول اعرضك للماركت لايف عشان انت تبني ثقتك في حركة الماركت. مفيش بقى هنا المصطلحات بتاعت انا عندي تشينج اوف كاركتر والقمة دي كسرت القمة دي، طب فين الانديو؟ مفيش الكلام ده. هنا انت بتشوف الماركت في الصورة البيور، في الصورة اللايف، وده بيسهل عليك انك تبني ثقة وتبني خبرة في الماركت. انا موضوع ان اللايف مش راضي يفتح من اللايف ستوري بتاع اليوتيوب ده مجنني، مجنني. طبعا احنا حاليا في توقيت السيلفر بوليت. توقيت السيلفر بوليت هو عباره عن تايم ويندو. التايم ويندو ده يبدا 10، ينتهي 11. التايم ويندو ما بين الساعه 10 للساعه 11 الماركت بيميل ان هو يتحرك فيه بشكل وان سايدد، في شكل احادي زي ما انت شايف الحركه هنا. السعر عمل ريتريسمنت، فالتوقيت ده الماركت بيميل فيه دايما ان هو يتحرك في شكل احادي خصوصا باتجاه السيوله. هو احادي بس مش الدرجه دي. وانس ان السعر يجيب البرايمري باي سايد ليكويديتي هنا، ف بالنسبه لي السيشن خلاص انتهت. تمام. السعر خلاص وصل للباي سايد ليكويديتي. طبعا السعر يتحرك بشكل شرب دلوقتي، شكل اجريسيف. انا بتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده النهارده.
بتمنى الناس تكون استفادت. خليني اسالكم سؤال بالنسبه للناس اللي شافت اللايف او الناس اللي عندها لسه مشاكل. تقدر تسيب لي كومنتس على الفيديو على اللايف هنا بعد ما اقفل اللايف طبعا بينزل في صوره فيديو. في حاله ان انت حضرت اللايف وكان عندك اي مشكله في اي حاجه بالنسبه للحركه، فده بالنسبه لي هيكون موضوع ان انا اتكلم عنه في فيديو او اتكلم عنه في لايف جاي. فبالتالي لو في اي مشكله في فهم الحركه، اي مشكله في الماركت، تقدر تسيب لي الكومنت بالمشكله دي او بالسؤال ده، وممكن اعمل عنها فيديو او ممكن اتكلم عنها عن الماركت اثناء يعني الماركت لايف. متفقين؟ قولوا لي برضو لو استفدتوا شيء او في اي معلومه اتغيرت بالنسبه لكم، عرفوني ده. اوكي. طيب ان شاء الله ميعادنا الاسبوع الجاي. انا بتمنى لكم التوفيق، بتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده، وبتمنى اكون مصدر الهام ليكم كده يا رب.